السلام عليكم متتبعي يوميات ولد شهيبه. شوف سبحان الله العظيم كيفاش خلق الله الكون وبدع فيه. شوف هاد الدودة هادي سبحان الله العظيم، دوده من ورا دوده من ورا دوده، على شكل خط مستقيم، على شكل طابور. سبحان الله العظيم. افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون. هاد الدودة ديال الربيع كتسمى بدوده الصندل او دوده الصنوبر. ملي كيقرب يتحول الطقس رويدا رويدا الى الطقس يعني الربيعي اللي كيجذبنا للخروج بنزهات في احضان الطبيعه، هاد الدودة كتبدا يعني كتخرج وكتبان وكتمشي بشكل منتظم بحال شي طابور. والطول ديال هاد الدودة كيتراوح ما بين 3 و 4 سنتيم. في الاول يعني كتكون على شكل بيض وكتحول لدوده ثم اليرقه ثم فراشه ملونة ديال الربيع. هادشي اللي كيجذب سبحان الله العظيم يعني الاطفال اللعب بهاد الدودة الخطيرة اللي كتسبب الحساسية للاطفال الى قاسوها، لان الجسم ديال هاد الدودة مكسي بشعيرات كتحمل مادة سامة اللي كتسبب حساسية في الجلد وحساسيه في العين وحساسيه في الجهاز يعني التنفسي الا دخلوك دوك الشعيرات الجهاز التنفسي، وكذلك حساسية في الجهاز الهضمي. يعني ردوا بالكم منها وردوا بالكم لوليداتكم ما يقيسوهاش، لان هي كتجذب الاطفال مع ملونة ومزوقه. سبحان الخالق، سبحان من ابدع هاد الدودة هذه ومن ابدع الكون، دوده الصندل.